السلام عليكم ورحمة الله. دونك في هذا ليبيزود غادي نشوفوا ان شاء الله ان دوزيام اكزيرسيس على الحالة فاش كتكون لا بروبونسيون مارجينال ا كونسومي فاريابل سيتادير ني با كونستانت. في ليكزيرسيس بريسيدون شفنا الحالة ديال لا بروبونسيون مارجينال ا كونسومي كونستانت لقيناها كتساوي 0.7 في توت لي زاني 2002 2003 2004 0.7 0.7. دونك سي لو ميم اكزيرسيس سوف كو في هذا l'exercice ما عطيتكمش لو طو d'imposition et le revenu brut عطيتكم ديريكتومون نيشان Y دي اللي هو لو revenu disponible باش نربحوا شويه الوقت. دونك هنا في 2001 عندنا لو revenu disponible كيساوي 100 et la consommation كيساوي 85. 2002 120 et la consommation كيساوي 90 etc etc. Donc la première question, la troisième question, la quatrième question, la cinquième question, la sixième question ما كيتبدلوش نفس الطريقة sauf que la quatrième, cinquième, sixième تعتمدوا على داكشي اللي غادي نخرجوا في la deuxième question لأن هاد l'équation de la fonction de consommation غادي نخرجوها بطريقة أخرى حيتاش غادي نلقاو la propension marginale à consommer variable في هاد الحالة هادي. بون نبداو l'exercice. عندنا لي دوني ديالنا هما هادو الريفوني ديسپونيبل لا كونسوماسيون لي زاني غادي نحسبوا لي بروبونسيون مويان ا كونسومي. لا بروبونسيون مويان ا كونسومي كتساوي غران سي لا كونسوماسيون على ايغريك دي 85 على 100 كيساوي 0.85 اكسيتيرا نفس العمليه. لا بروبونسيون مارجينال ا كونسومي اش كتساوي لا فارياسيون ديال la consommation elle a la variation ديال YD. هنا la variation ديال la consommation في 2001 par rapport à 2000 ما عرفناش حيت ما عندناش لي دوني ديال 2000 donc on met ici un tiré واحد العريضه. 2002 la proportion marginale à consommer كتساوي 90 ناقص 85 على 120 ناقص 100 اللي هي 5 على 20 اللي كتساوي 0.25. نفس الشيء بالنسبة ل 2003-2004 مي 6 فوا غادي تلقاو 0.8 ماشي 0.25 هنا غادي تلقاو 0.7 دونك عندنا une proportion marginale à consommer variable n'est pas constante. Les élasticités bien sûr la même chose كما درنا في l'exercice précédent. L'élasticité de la consommation par rapport au revenu disponible كتساوي اش la proportion marginale à consommer على la proportion moyenne à consommer. هادي على هادي هادي على هادي هادي على هادي بيان سور هنا ما عندناش لا بروبورسيون مارجينال كونسومي دونك ما نقدروش نحسبوا هاد ليلاستيسيتي. في 2002 0.25 على 0.75 كيساوي 0.33 نفس العمليه هنا غتلقاو 1.07 وهنا 0.93. La troisième question, calculer l'épargne, les proportions moyennes à épargner, les proportions marginales à épargner. غادي تخدموهم بنفس الطريقة ديال l'exercice précédent. Donc l'épargne هنا اش كيساوي le revenu disponible ناقص la consommation كيساوي 15. Le revenu disponible ناقص la consommation يعني 120 ناقص 90 كيساوي 30 etc etc. La propension moyenne à épargner كيساوي grand S على YD 15 على 100 كيساوي 0.15 etc. نفس الطريقة. La propension marginale à épargner la variation ديال l'épargne على la variation ديال le revenu disponible. Donc هنا la variation ما نقدروش نديروها حيت ما عندناش لي دوني ديال 2000 غنديرو تيري. هنا لا فارياسيون 30 ناقص 15 على 120 ناقص 100 كتساوي 0.75. هنا 2002 32 ناقص 30 على 130 ناقص 20 كيساوي 0.2 اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك ندوزو لا دوزيام كيستيون اللي كتهمنا حنا في هذا ليكزيرسيس. كومون on détermine l'équation de la fonction de la consommation
إلا عندنا هاد لا بروبونسيون مارجينال لا كونسومي فاريابل ني با كونستانت، حيت إلا كانت كونستانت كما قلنا في ليكزارسيس بريسيدون اش كنديرو تناخدو ان سول اني هنا وتنخدمو عليها وتنخرجو لا فونكسيون دو كونسوماسيون. مي سيت فوا ما عندناش لا بروبونسيون مارجينال كونسومي كونستانت. دونك باش نحسبو هاديك سي زيرو اللي هي لا كونسوماسيون كومبريسيبل et petit c, on doit passer par ce qu'on appelle la régression linéaire ou l'ajustement linéaire. اشنا هو هاد l'ajustement linéaire؟ tout simplement الا بغينا نطراسيو هاد لي بوين، الا بغينا نديرو ان ريبريزونطاسيون غرافيك، مثلا البوين الاولى غنلقاوها في هاد البلاصه، لو بوين الثانيه غنلقاوها في هاد البلاصه، لو بوين الثالثه غنلقاوها في هاد البلاصه. وكي لو بروبليم كي سوبوز ايسي كيفاش غندير ندوز لا دغوات ديالي في هاد لي بوين كاملين؟ امبوسيبل، خاصني اجوستي، خاصني نعدل هاد لي بوين دين فاصون باش يمكن لي نطراسي لا دغوات. سي سا سكون ابيل لا ريغريسيون لينيير ولا لاجوستمون لينيير. بون دونك في هاد لاجوستمون لينيير غادي نخدمو بواحد لا ميثود سميتها لا ميثود دي موندغو كاري اوردينير. هاد لي موندغو كاري، لا ميثود دي موندغو كاري اوردينير اش كتقول لنا؟ كتقول لنا بان السي بار، اشنا هو السي بار؟ هو لا موين ديال لا كونسوماسيون، هادي بلس هادي بلس هادي بلس هادي على 4. لا موين اريتميتيك كيساوي اش؟ كيساوي سي زيرو بلس بوتي سي فوا ايغريك دي بار، يعني لا موين ديال لو ريفوني ديسپونيبل، هذا بلس هذا بلس هذا بلس هذا على 4. دونك لا ميثود دي موندغو كاري كتقول لنا هاد القضيه هذه. بون دونك هنا باش نحسبوا هاد سي زيرو اي بوتي سي غادي نبداو بوتي سي. الوغ باش نحسبوا بوتي سي اون ابليك هاد لا فورمول هذه. بوتي سي هذه كتساوي اش؟ كتساوي لا كوفاريونس اللي كنتو قريتو في لا ستاتيستيك، la covariance de la consommation et le revenu disponible على la variance ديال le revenu disponible. كنتو شفتو que la covariance ديال x et y اش كيساوي؟ كيساوي la somme ديال x y y على n ناقص x bar fois y bar. C'est la même chose ici. La covariance de c et y d كيساوي la somme ديال c y d i على n moins y d bar fois c bar. وهنا la variance de y d كيساوي la somme de y d carré على n ناقص y d carré bar. كنتو شفتو la variance de x كيساوي la somme de x carré على n moins x carré bar. Donc c'est la même chose ici. هي اللي طبقنا هنا. دونك باش نحسبوا هاد لا كوفاريونس غادي خصنا لا صوم ديال سي اي فوا اي دي اي، يعني لا صوم ديال 100 فوا 85 زائد 120 فوا 90 زائد 130 فوا. دونك غادي خصنا نحسبوا سي اي فوا خصنا نحسبوا سي اي فوا اي دي اي ونديروا التوتال ديالهم هنا، هو هذا التوتال ديالهم. بون هذا من جهه. وغير خصنا نحسبوا ايغريك دي بار، يعني لا موين ديال لو ريفوني ديسپونيبل، وغير خصنا نحسبوا لا موين ديال لا كونسوماسيون. هذا بالنسبه للكوفاريونس. بالنسبه لا فاريونس غير خصنا نحسبوا لا صوم ديال ايغريك دي كاري، يعني 100 أس 2 زائد 120 أس 2 زائد 130 أس 2 زائد 140 أس 2، هذه هي لا صوم ديال ايغريك دي كاري. دونك باش نحسبوا هاد لا صوم، دونك هنا غيخصنا هاد ايغريك دي كاري ديال 2001 ديال 2002 ديال 2003 ديال 2004، ومن بعد نديرو التوتال ديالهم. بيان سور لا موين ديال سي اي لا موين ديال ايغريك دي كيساوي لا صوم ديال سي اي على ان. دونك غيخصنا عاوتاني التوتال ديال سي اي وغيخصنا التوتال ديال ايغريك دي. دونك لي طوطو هما هادو. التوتال ديال اي دي هي كتساوي 490، التوتال ديال سي كتساوي 378. الو نحسبوا، خصنا دابا نحسبوا اي دي كاري. 100 أس 2 كيساوي 10000، نفس الشيء هنا 120 أس 2 كيساوي 14400 اكسيتيرا.
وغيخصنا نحسبو إيكغيك دي إي فوا سي إي، يعني 100 فوا 85 كيساوي 8500، 120 فوا 90 كيساوي 10800 اكسيتيرا. وتنديرو من بعد لي طوطو، الطوطال ديال هذا والطوطال ديال هذا. هنا بيان سور ما عندنا ما نديرو بلي طوطو ديالهم، ما غاديش نديروهم حيت ما عندنا ما نديرو بهم. الطوطال ديال إيكغيك دي كاري كيساوي 60900، الطوطال ديال إيكغيك دي فوا سي إي، سيتادير لا سوم ديال إيكغيك دي إي فوا سي إي كيساوي 46740. هادشي اللي غنحتاجو دابا. دونك ضروري أنكم تزيدو هاد لي دو كولوم في لو طابلو. دابا ندوزو لابليكاسيون نيميريك. دونك بوتي سي كتساوي لا كوفاريونس ديال سي اي إيكغيك دي على لا فاريونس دو إيكغيك دي كيساوي لا سوم، غنعوضو لا كوفاريونس بلا فورمول ديالها ولا فاريونس بلا فورمول ديالها، كتساوي لا سوم ديال سي اي إيكغيك دي إي هو هذا 46740 على ان كيساوي 4، عندنا 4 د لي زاني 1 2 3 4 ناقص 122.5 هو لا إيكغيك دي بار لا مويان إيكغيك دي بار كيساوي لا سوم ديال إيكغيك دي إي على ان اللي كتساوي لا سوم ديال إيكغيك دي إي هو هذا 490، يعني 490 على ان عندنا 4 د لي زاني هي 4. إلا حسبتوها غادي تلقاو 122.5. لا ميم شوز بور لا مويان ديال سي، يعني سي بار كيساوي لا سوم ديال سي اي على ان كيساوي لا سوم ديال سي اي 378 على 4. إلا حسبتوها غادي تلقاو 94.5. دونك على لا سوم ديال إيكغيك دي كاري، لا سوم ديال إيكغيك دي كاري هو هذا 60900. دونك 60900 على 4 ناقص إيكغيك دي بار كاري اللي كتساوي 122.5 أس 2. دونك إلا حسبتوها غادي تلقاو 0.497. دونك هذه شنو هي؟ بوتي سي. بون دابا حسبنا بوتي سي، نرجعو لا فورمول اللي درنا من قبل. دونك هي هذه سي بار كتساوي سي زيرو بلس بوتي سي إيكغيك دي. دابا عندنا سي بار، عندنا بوتي سي، عندنا إيكغيك دي. دونك غادي نخرجو سي زيرو. سي زيرو كيساوي سي بار، غنرجعو هادي الجهة الأخرى تولي موانس بوتي سي إيكغيك دي بار اللي كتساوي غنديرو لابليكاسيون نيميريك. سي بار كيساوي 94.5 لا مويان ديال سي ناقص 0.497 اللي هي بوتي سي فوا إيكغيك دي بار اللي هي 122.5. إلا حسبتوها غادي تلقاو سي زيرو كتساوي 33.62. دونك هذه هي سي زيرو ديالنا وهذه هي بوتي سي. بون دونك لا فونكسيون دو كونسوماسيون اللي غنخدمو بها هي هذه غران سي كتساوي تعوض سي زيرو بالقيمة ديالها بلس كتعوض بوتي سي بالقيمة ديالها فوا إيكغيك دي. دونك هاد لا فونكسيون دو كونسوماسيون هي فاش غنخرجو لا فونكسيون دي بارن اون ابليكون هاد لا فورمول هادي إيكغيك دي كما درنا في ليكزيرسيس بريسيدون كيساوي غران سي بلس غران اس. Le revenu disponible كيساوي la consommation plus l'épargne. Donc la consommation, donc l'épargne كيساوي le revenu disponible moins grand C. وكتعوض هاد grand C بهاد القيمة هادي باش تخرج la fonction d'épargne كما درنا في l'exercice précédent. ومن بعد تدير la représentation graphique تتشوازي دو بوين وتترسم لي droits ديال لي فونكسيون ديالو. دونك نتمنى انكم استفدتوا من هذا الفيديو. ما تنساوش تبارطاجيو مع الزملاء ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجايه اللي غنشوفوا فيها لي زوطخ فونكسيون دو لا كونسوماسيون، باسكو ما كايناش غير لا فونكسيون دو لا كونسوماسيون كينيزيان اللي شفناها دابا، مي كاينين دوطخ فونكسيون دو كونسوماسيون اللي غادي نشوفوا ان شاء الله في الفيديو الجايه. دونك الى ذلكم الحين السلام عليكم ورحمه الله.